دول ايه؟ 4 مربعات. عايزهم 3 وكل مربع يبقى فيه الغطا. طب ما تخليها بعد الغدا اكون في ديت. لا انت اصلا الاكل اللي عاملاه مش على مزاجي. انت عامل لي تحدي عشان اغير الاكل اللي انا عاملاه؟ عشان ولسه ما عملتوش اصلا. مش هتحليه وانا هحله واخليكي تعملي كل اللي نفسي فيه، كل اللي نفسي فيه هتعمليه النهارده وهتبقي جاريه عندي. جاريه؟ وانت لو فزتي يا ستي المصريين ولا ايه؟ انت لو فزتي هيقول عليكي 200 جنيه اهم حته واحده. ماشي وانا موافقه. اعمل ايه بقى في التحدي ده؟ حرقتي 3 قطع ايه وتخليهم لي 3 مربعات وكل مربع يبقى في الغطا بتاعه. يعني عايزهم 3 مربعات؟ هنحرق كتير؟ انا بفهم بس بلاش افهم. مش هتعرفي تحليه. انا لسه قلت حاجه. طيب ماشي. انت جبت التحدي ده منين؟ من مكان ما جبته. 2 بس في العالم اللي حلوه. والله. وانا التالت بس انا غشيته. بقيت بتدور وبتجيب ده انا هطلع عين. بصي مش عايز اغرق في حماتي. مش نافع. مش نافع خالص. يا سيد ايه دي يا سيد؟ 200 جنيه يا عم انت في تحدي صعب زي ده، ما تزود يا سيد. جاب لي تحدي صعب موت مش هعرف احله وبيعمل لي 200 جنيه، ايه ده؟ بس هتبقي جاريه عندي النهارده 300 جنيه اهم. جاريه؟ الكلمة دي بقت قديمة أصلا يعني عشان تبقى فاهم. حلو. طب ما احنا ممكن نشيل دول خالص. نشيل دول خالص. وتودوهم فين بقى؟ نشيلهم خالص كده اهو، هم يبقوا 3 مربعات اهو. ناصحة جوي. لا لازم يبقوا موجودين. طب وايه المقابل بقى؟ الجايزة بتاعتي ليك غير الجارية عشان الجارية دي مش عاجبني. شفت حد تاني؟ مقابل. انت النهارده هتبقي بتاعتي طول اليوم. اغسلي لي رجلي، تغسلي لي رجلي ببطاس، تغسلي تعملي لي الاكل اللي انا عايزه تعملي لي. يلا نزود يا سعيد. ولو عوزت اكل من بره تطلبيه على حسابك. انت عايز تخلص الفلوس اللي معايا لاقيه 100 كمان اهي كده 400. بقول لك تحدي صعب وموت قال لي مش هعرف احله وانت بتقول لي في 400 جنيه ده انت هتخليني جاريه. ماشي 500 جنيه اهو مش هزود تاني، هم دول حلوين. اخر 100 معايا. حطهم على جنب كده يا معلم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتشاري ولا تشازي؟ اخر ماشي محاولتين كمان. تلعب مع مين يا ابو السيد؟ بتجيب المال كمان اللي معاك دي هاتها عشان انا عايزه اقفلهم ال1000 جنيه. هات يلا يا ابو السيد. راح اكمل الاكل اللي كنت بعمله.